في هذه الفيديو غادي نهضروا على les extrémas locaux ديال هاد لا فونكسيون x4 sur 2 moins x2 plus y2. غادي ندير واحد petit rappel على comment on détermine les points critiques ou la nature ديالهم. Soit f une fonction définie de oméga vers r, un oméga un domaine de R2, حيت كنخدموا على deux variables. A est un point critique si et seulement si كنحسبوا bien sûr soit f une fonction différentiable. La dérivée partielle de x a égale à 0 ou la dérivée partielle par rapport à y a égale à 0. باش نقلبوا على les points critiques كنحسبوا les dérivées partielles par rapport à x ou par rapport à y وكنحلوا السيستم. هنا لا ناتور ديالهم خاص الفونكسيون تكون كلاس سي 2 كنحسبوا اون بوز R هي لا dérivée seconde par rapport à x, T هي لا dérivée seconde par rapport à y au carré, وهذه هي لا dérivée seconde par rapport à x و par rapport à y. أنا نسبق x ولا y ماشي مشكل راه كيف علاش؟ لأن من تتكون لا فونكسيون د كلاس سي 2 لو تيوريم دو شفارز كيقول لك بأن هذه هي لا ديريفي سواء نسبق x ولا y راه كتساوي إلا سبقت y وعاد ديريفيت بارابور لإكس. علاش؟ لأن هاديك لا ماتريس اسيان ديال هاد الفونكسيون اف كتكون سيميتريك. دونك كنحسبو هنايا ار فوا تي موان اس او كاري وكنشوفو لو سين ديالو إلا كان نيجاتيف انفيريور ستريكت ا زيرو الزيرو ما داخلش هنايا تيكون عندي بوان كول ولا بوان سي يعني راه ما عنديش ليكستريمون. إلا كان ار تي موان اس او كاري سوبيريور ستريكت ا زيرو هنا كاين ليكستريموم لوكال و لا ناتور ديالو واش مين ولا ماكس كنشوفو على حساب لو سين ديال ار. إلا كان ار بوزيتيف راه مينيموم لوكال ولا كان ار نيجاتيف راه ماكسيموم لوكال. Ou il est qu'un RT moins S au carré égale à 0, on ne peut pas conclure, on ne peut pas se prononcer. Ou qu'on ait d'autres méthodes ou des techniques qu'on peut tâtonner ou باش معليش غادي نطبقوا هادشي. أول حاجة cherchons les points critiques. هنا tout simplement on résout le système égale à 0. On a un dérivé par rapport à x, un dérivé par rapport à x ou la variable y, on a une constante. Il y a 2x3 moins 2x égale à 0. سمحوا لي تندير هكا ما عنديش لاسباس بزاف ولا ندير هنا La dérivée de f par rapport à y, ça donne 2y égale à 0. هادي غنعمل ب x وغادي نسامبليفي ب 2. هادي تعطيني x كاري موان 1 هي x موان 1 فوا x بلس 1 و y ديما كيساوي 0. هنايا x soit égal à 0 ou x égal à 1 ou x égal à moins 1 يعني عندي 3 points critiques. Les points critiques sont 0 0 1 0 ou la moins 1 0. Ou pour déterminer leur nature, on va نحسبوا R ou T ou S. هنا عندي لا فونكسيون راها مزيانه بكلاس سي 2 غادي نديريفي هادي. عندي لا ديريفي seconde par rapport à x au carré R
la dérivée seconde par rapport à x au carré, je vais avoir 3x carré moins 2. La dérivée seconde par rapport à y, غادي نلقى جوج. وهذه ناخذها نديريفيها par rapport à x غادي نلقى 0. ولا هذه نديريفيها par rapport à y غادي نلقى 0. ندوزو لا ناتور غادي نحسبو r و t. r هي لا dérivée seconde par rapport à x, هذه لا dérivée seconde par rapport à y t. S هي la dérivée seconde par rapport à x ou par rapport à y. Après, on va évaluer rt moins s au carré. وموراها غادي نشوفو على حساب لو سين نديتيرمينيو لا ناتور ديال البوان كريتيك. انا واحد ليرور تنشوفها لي ديريفي لا ديريفي بارابور اكس هادي تعطيني بارابور ل y راه هي هذيك 2y و y عاوتاني المره ما جانيش نمشي. هادي الا ديريفيت المره الاولى موان 2x غادي تبقى ليا موان 2 وهادي 4 2x 3 2x 3 غادي تبقى 6x كاري. ندوزو البوان الاول 0 0. غادي نعوضو هنايا بالزيرو نحسبو r بالنسبه للبوان 0 0 هي موان 2 t égale à 2 وهادي égale à 0. هادو راه كونستانت ما عندهم حتى رولاسيون ب x. هادي اللي ديبون بالبوان. هنايا قلنا 1 0 و موان 1 0. 1 0 عندي هنايا 6 موان 2 هي 4 موان 1 4. هنايا نفس الاعداد غادي نلقاو الميم ناتور. واخا r فوا t موان s au carré عندي هادي فوا هادي موان 4 هي موان 4 انفيريور و 0. هادي 4 فوا 2 موان 0 هي 8 8. هنا عندي r فوا t موان s au carré وقلنا ملي كتكون هادي نيجاتيف كنلقاو بوان كول ولا بوان سير، يعني ما عنديش ان اكستريمون. انا عندي هادي بوزيتيف غادي نشوف لو سين ديال ار. عندي ار ار بوزيتيف دونك عندي هنايا ان مينيموم لوكال. هنا لا ميم شوز عاوتاني ميم ناتور لان عندنا نفس الاعداد. لقينا هادي بوزيتيف غادي نشوفو على حساب لو سين ديال ار. الا كان ار بوزيتيف راه مينيموم لوكال، الا كان نيجاتيف راه ماكس لوكال. وهنايا عندي ار بوزيتيف مين لوكال. هادو عندهم نفس الناتور.